حكيم أحمد حمودة معك ورئيس قسم الحضانة الطابق الأرضي اللي هو السكيدني. يعطيكم العافية يا شباب. بدنا نشرح لكم يعني شرح مبسط وسريع عن موضوع البورتابل انكيوبيتور والميكانيكال فنتليتور. طبعا انتم بتعرفوا زمان كان عندنا اللي هو البورتابل انكيوبيتور نشيله بايدينا ونحطه على ترولي، ما كان في فنتليتور، كنا نعطي بالامبو نودي الحالات مثلا على السي تي، على الرتيسي، على عمليات تكون انتيوبيتد، فالممرض يعطي بالامبو واثنين يشيلوا او مرات نحطه على ترولي نمشي فيه والممرض او الطبيب يعطي بالامبو. فطبعا يصير مشاكل كثير، تطلع التيوب سينيموثوركس، تخلص جرة الاكسجين. اليوم احنا متوفر عندنا اللي هو جهاز بورتابل انكيوبيتور والميكانيكال فنتليتور او انكيوبيتور وذ بورتابل ميكانيكال فنتليتور. فبدنا نحافظ عليه الجهاز هذا حتى يضل يخدمنا اطول فتره ممكن. الجهاز هذا يمكن في قطاع غزه مش موجود الا هو، وحتى على مستوى الضفه يمكن تلاقي جهاز واحد، جهاز كثير متطور وحديث ومحترم. بداية في عنا احنا اسطوانتين اكسجين، هاي هذه واحدة وهي هذه الثانية، هذول السبلايز للاكسجين موجودات في الجهاز. تمام؟ لما بنيجي احنا نشغل الجهاز اول شيء بنفتح اسطوانة واحدة اللي هي المقابلة لنا، هي فتحت. تمام؟ بمجرد ما تفتحها في ساعة هان بتعلم على البرشر قديش البرشر تبع الاسطوانة. الاسطوانة لما تكون مليانة بكل برشر 2000. ممكن لما تبدأ يعني لو كانت 1000 ونص يعني 500 ممكن تكون مقبولة. تمام؟ نطلع فيها. هذه الاسطوانة الأولى. الاسطوانة الثانية بخليها لغاية ما تخلص الاسطوانة الأولى. الآن بنيجي بدنا نشغل الجهاز اللي هو الميكانيكال فنتليتور. بنحط على اون هيك بدأ يشتغل الجهاز. الفلو تبع الاكسجين هاي في عندي 2 عمودين، بشغل عمود واحد فقط على فلو 6 8. تمام؟ الآن هاي في عندي مفتاح للبيب البوزيتيف اند اسبيراتوري بريشر وللبي اي بي البوزيتيف انسبيراتوري بريشر. هنا في عندي اللي هو الريسبيراتوري تايم، هنا اللي هو المود سي ام في وسي باب. هاي سي باب وهي سي ام في، احنا دائما بنحط على السي ام في. بنيجي جوا هاي السيركت تبعت ايش؟ الفنتليتور. لو سكرنا احنا ضغطت بايدي وسكرت هاي ببين البريشر. هاي بدي اعمل بي اي بي بدي ازوده، هاي هيك، هاي زاد وصل 20، هاي اكثر من 20 صار 25. هاي عندي انا البيب بدي ازوده او بدي انقصه، هو تقريبا البيب ما بتحركش، هو ثابت على 5، البيب ثابت على 5. تمام؟ السيركل هاي السيركل يا شباب. هاي السيركل هاي واضحة. طبعا ممكن تفلت بنروح احنا ايش بنشبكها. تمام؟ هاي السيركل تأكدوا انها ايش شغالة. تمام؟ الان انا بدي اطفي الجهاز. الان بسكر الاكسجين وبحط على الارض. في عندي اللي هو فلو اكسجين نيزل، هذا منفصل عن الفنتليتور، هيك بيشتغل. هاي بدا يشتغل ويعطيني اللي هو الفلو. هاي الفلو ريت بتحدد 2 3 4 5 لو انا ما بديش فنتليتور. تمام كده؟
بالنسبة للإنكيوبيتور، هاي الإنكيوبيتور لازم ينشبك في الكهرب، هيك معناته إنه في باور شغال. بعمل أون، هاي بدأ يشتغل. هاي الحرارة اللي احنا طالبينها 36. طبعا احنا للاير بنطلب أقل من 36، بنطلب 33 أو هاي 34 ونص، تمام، حسب وزن البيبي. هنا اللي هو درجة حرارة البيبي، بيبي تمبريتشر مونيتور، هيك الاير. هنا البيبي، هنا الست تمبريتشر، أنا بطلبها وهنا بتبين قديش الحرارة. هذه البيبي تمبريتشر بتكون مشبوك سكين بروب وبيعطيني درجة حرارة الطفل. هنا بدي حرارة اللي هو الاير، هيك الست هي اللي طالب انا، لما برفع ايدي بترجع تعطيني درجة حرارة الاير تمبريتشر. في ملاحظات بدنا ناخذها لما احنا نطلع بالحالة. اول شغلة لازم تكون درجة حرارة الاير فوق ال 30، يعني 32 33 او حسب وزن الطفل. الشغلة الثانية بستخدم جرة الاكسجين الاولى، هذه ما بستخدمش التنتين، هذيك احتياط، يعني هذا ممكن توصلك لايرز وترجعك، تمام. بنيجي هنا بنفتح عمود واحد فقط، نفتحش عمودين. هنا شغلنا بنفتح عمود واحد عشان نوفر الاكسجين، تمام. هاي انا سكرت وطفيت. في برضه موجود في الجهاز سكشن، هاي هذا جهاز سكشن بيعمل سكشن، تمام. بنركب له تيوب وبنعمل سكشن للبيبي. ماشي يا شباب؟ هيك بكون احنا هذا السكشن يتوصل هيك بكتب. يعطيكم العافية.